السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حبايب قلبي، عساكم بخير وصحة وسلامة إن شاء الله ورشاقة حلوة يا ربي للجميع. اليوم لقيت باللابتوب مالي هاي الوصفة، فقلت هاي الوصفة لازم انشرها مرة ثانية. نشرتها على قناة مطبخ تغاريد، بس قلت خلي انشرها هنا حتى الكل تستفاد منها، ما انه هذا كلش مفيدة هسه واحنا بالفيروس والالتهابات البلعوم والالتهابات الصدر. فحبيت انه انزلكم هاي الوصفة، لانه هاي الوصفة يعني ما اقول لكم وصفة هائلة، وصفة خرافية، يعني تصير للكبار تصير للصغار، وهي 3 مكونات فقط من عمر 6 أشهر وفوق، يعني حتى كبار السن. يعني أنا أعد لكم من 6 أشهر عمر الطفل إلى كبار السن، يعني كل الأعمار، يعني من هذا العمر وفوقه كلها تصير هاي الوصفة. اللي عندها ربو، اللي عندها التهاب بالبلعوم، اللي عندها قحة، ولد إن كان بنت، إن كان يعني رجل كبير، امرأة كبيرة. هاي وصفة ساحرة، وصفة يعني اللي عنده قحة استمرار مثلا وبهذا الفيروس اللي عندنا، فوصفة هاي يعني كلش خرافية وكلش روعة. فقلت اليوم لازم انشرها مرة ثانية حتى الكل تستفاد من عندها. هي وصفتنا بسيطة سهلة سريعة متواجدة بكل بيت، ماكو بيت ما عنده هاي المكونات. هي عسل، زيت زيتون راشي او الطحينية. زين، تاخذين يعني مقدار معلقة طعام من الزيت زيتون، معلقتين طعام من الطحينة او الراشي، وعندي معلقتين من العسل. يعني وصفة هاي ما اقول لكم، يعني تاخذوها كبار صغار، وتاخذوها الصبح او بالليل. زين، وقت اللي تنامون اخر شي تاخذوها حتى يلين البلعوم، والصبح تاخذوها على الريق معلقة كوب تاخذون لكم من عندها، حتى اللي عنده سكري، اللي عنده ضغط، كل يعني لانه ما تاثر شيء. العسل زين، زيت زيتون زين، الراشي او الطحينيه هم زين. حتى اللي مسوي دايت هو ما ناخذ كميه هوايه، يعني تاخذين معلقه بالليل ومعلقه الصبح على الريق. خليت هنا زيت زيتون على العسل. هسه راح اضيف الراشي او الطحينيه. زين، فهذا الفيديو من نشرته جاب كلش، يعني هواية سووا منه، حتى احنا بالبيت، حتى اهلي، حتى اللي اعرفهم انطيهم هاي الوصفة، لانه حتى الاطفال كلش يتمرضون فياخذون هذا الالتهاب بالصدر البلعوم، طعموهم منه. يعني فتحطوها بعلبة وتخلوها مكان يمكم، لا بالثلاجة لانه راح تتجمد الراشي عندكم، فتخلوها مكان بالمطبخ وتطعمون من عندها كبار وصغار كل الاعمار. فشوفوا اني خلطتها بهذا الشكل، و يعني شلون صارت عندي مثل اللي نقول مثل المربى، يعني فد طعم بيها نكهة كلش روعة. فحابين تزيدون عليها حبة البركة، يعني حبة السودة همينا براحتكم، بس للأطفال إنه حبة البركة ما يقدرون يبلعوها أو ما يتقبلوها، فتنطوهم إياها بهذا الشكل. والعمر 6 أشهر تنطوه مثل معلقة شاي أو نص معلقة شاي، يعني بس تفوت على البلعوم حتى يروح أشكو التهاب، أشكو قحة، يعني لأنه وصفة يعني شقد ما أحكي لكم عليها وصفة هائلة. زين، فشوفوا بهذا الشكل، يعني صارت شلون عندنا هيجي مثل المربى، يعني تحطيها على التوست وتاكليها، بس هي ما يصير تحطيها على التوست وتاكليها، لانه انت اذا تاخذيها فتلين البلعوم. شوفوا شكلها شلون صار عندي. فهذا الفيديو شيروا لاحبابكم، اصدقائكم، اهاليكم، خواتكم، بناتكم، اللي عندها طفل، اللي ما عندها طفل. يعني هذا يعني لانه وصفة سحرية، انا سميتها وصفة سحرية لانه كلش وصفة يعني والنعم وصفة. زين، فجربوها
وانتو يعني دزوها لخواتكم، البناتكم، الامهاتكم، الجداتكم. هاي وصفة لانه كلش راح استمر عليها مدة شهر شهرين، راح تشوفين انه حتى اللي عنده ربو وعنده التهاب بصدره هاي الوصفة تصير له زين، وحتى اللي عنده مثل ما قلت لكم سكري ضغط تصير له، ما راح تأثر عليه اي شيء زين. لانه عسل ما بي اي سكريات، عسل اصلي، زيت زيتون مفيد، الراشي مفيد، يعني ما بي اي شيء ضار لا للكبار ولا للصغار. واتمنى حبيتوا هذا الفيديو، بس انه تشيروه وتوصلوه لاي شخص انتو يعني حتى اللي ما عندهم اي امراض او ما عندهم التهاب صدر او يعني متشافين هم يقدرون ياخذوه، لانه هسه هذا الفيروس فهاي كلش تفيدهم على البلعوم ومكان يعني القحة، الرشح عنده، فراح يستفاد من عنده. يعني شفت هذا الفيديو هسه اني قاعدة على اللابتوب فشفته قلت لا لازم اكرره وانشره وخلي يستفادون نفس ما استفادوا يوم اللي نشرته. هواية جتني رسائل وتعليقات عليه، لانه هواية ناس تشافت وناس ارتاحت وناس تاخذ منه وقالت احنا راح نبقى عليه لانه وصفة هائلة. وان شاء الله انتو همينة استفاديتوا من هذا الفيديو، استفاديتوا من هاي الوصفة اللي 3 مكونات: عسل، راشي، زيت زيتون، موجودة بكل بيت، كل عائلة عندها هاي الوصفة موجودة ببيتها. تسوي لها شيشة، نص شيشة، وتخليها وتطعم عائلتها كلها من صغارهم الى كبارهم. يوميا الصبح تنطوهم معلقة، اذا الصغار معلقة شاي، اذا الوسط معلقة كوب، اذا الكبار معلقة اكل. فهكذا راح تستفادون من عنده وراح تدعوا لي، لانه وصفة خيالية. واني من جربت هاي الوصفة شفتها فد شي يعني، واللي جربها همينه ما ندم ولا قال انه هاي الوصفة ضرت او فد شي. انتوا عتشوفون وصفة تحفة يعني. ايش قد ما احكي لكم عليها، هي وصفة. وهسه جاينا رمضان تقدرين تاخذيها لمن يعني يبلش الاذان وراه تاخذيها وتاخذين المي وراها، وبالسحور من تنهين السحور تاخذي لك همينه معلقة او خاشوقة وتتناوليها، وان شاء الله الشفاء للجميع، إن كان كبار وإن كان أطفال وإن كان يعني كل الأعمار، ما أحدد لكم عمر حتى شنو الكل تقدر تاخذها. وما أريد أطيل بعد الفيديو لأنه هواية هذا الوصفة هاي يراد لها كلام، بس استعملوها وراح تدعوا لي وإن شاء الله. واللي استعملها واللي سواها يكتب لي، ولا تنسون تشيرون الفيديو لأحبابكم وأصدقائكم حتى تكسبون أجر وثواب عند رب العالمين. وأنا أحبكم هواية، مع السلامة.